ويا صباح الخير، صباح النور، صباح الجمعة، جمعة مباركة. صباح الخير عليكم كامل، وصباح الخير على جميع من راهو يشاهد أول فيديو في القناة. أي نعم، أول فيديو في قناتي المتواضعة، قناة يوميات أمينة فلوج. وفي هذا الفلوج، بما أنه فلوج تعرف، راح نديكم في يوم الجمعة في المطبخ، وكما جميع الجزائريين راح نوجدوا مع بعضنا الطعام أو الكسكس. أي نعم، رانا وجدنا الخضرة، وجدنا الحميصة، وجدنا المريقة، وراح نفكر في عصافيري. نقدم لكم عصافيري الجميلين ليو وكوكي. هنا كان لازم نتفقدهم، لازم نشوفهم اسكو عندهم الماء، عندهم الماكلة، نحكي معاهم، نشوف محتاجاتهم، بما انهم فردين من العائلة. يقولوا لي وينو ليو وينو كوكي؟ روحوا نحكيو معاهم شوية. ها كوكي، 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 هاي كوكي. بونجور، بونجور كوكي، بونجور، بونجور، بونجور. وهكا يوميا نعدي عليهم، نحكي معهم، حفظهم كلمة كلمة، كلمات بسيطة، وهما بالعادة يردوا عليا، بس اليوم ما حبوش. نرجعوا للطعام، نحطوا الخضرة تاعنا في المريقة. هنا حطيت احنا نقولوا لها جريوات، اللي هي الكورجات والسنارية. عاودت رحت للصالون، حالتهم يعني كارثية للأسف. هنا قلت لازم نقيهم، لازم نحي لهم هاد الأطراف هادو الميتين، لازم نعاود على الأقل نقيهم. هذا ما كان حاليا. ورجعت شفت مع الصالون، شفت مع الدنيا. كيما تعرفوا كل صبحة الدنيا تصبح ما شاء الله، يعني كل شيء مرمي على الأرض حرفيا. وبما أنه فلوج تاع المطبخ، نرجعوا للطعام. أيوة، هنا حنحط الطعام يفور. أكيد من بعد ما بليتو بالماء، حطيتلو ملعقتين هكيك تاع زيت وشوية ملح، وحطيته للتفويرة الأولى. الطعام لازم يتفور مرة وزوز، وكاين حتى اللي يفوروا 3 مرات. كي يكون رقيق 2 مرات يكفيو. وهنا كيما راكم تشوفوا وجدت الأواني للغسيل. حطيت الأواني مبدئيا قدام الغداء، ومن بعد ما نكملوا الغداء راح نكمل الباقي. هنا سقيت الطعام أو الكسكس للأطفال على حسب الرغبة. كاين اللي يحبوا صحراء ما فيه والو، كاين اللي يحب الدجاج، كاين اللي يحب الخضرة. وهنا رجعت نتفقد آلة الغسيل. وأهم حاجة المروحة تكون الدور. اللي يحبوا يعرفوا معلومات أكثر على آلة الغسيل يكتبوا لي في التعليقات، أكيد راح نصور لكم الفيديوهات على حسب الرغبة. هنا حطيت لها، وجدت لها سائل غسيل، تفقدت اللماع وحطيتها تغسل يعني على برنامج التعقيم، وأغلقتها. هنا رجعت نستمتع بالطعام مع بنوتي، شهية طيبة. هنا في الفترة المسائية، ورجعت لكم بوصفة يعني دايرة حالة ما كانش اللي ما جربهاش في مواقع التواصل، اللي هي الدونر التركي. جبت كيما راكم تشوفوا اللحم المفروم. هنا شريت قيس 100,000، وراح نحط لها التوابل: فلفل عكري، ثوم، ملح وقزبر. اكثر من هكا ما تزيدوش باش نحافظوا على اللحم المفروم. وراح نضيف لها
اليايورت الطبيعي. وبما انه انا ماشي راني الشيف، انا انسان طبيعي كيفكم، فالوصفة كان فيها عدة اخطاء اللي راح نشاركها معاكم، منها اني حطيت علبة كاملة تاع يايورت الطبيعي كيما راكم تشوفوا، وهذا خطأ. ما تزيدوش اكثر من ملعقتين، تحطوا علبة كاملة كيعود عندكم لحم مفروم اكبر واكبر، يعني كيما هما حطوا داروا كيلو. والخطأ الثاني اني ما رحيتش البصل قبل ما نحط اللحم مفروم، يعني هنا تحمست شويه جاني الحماس، وقبل ما نرحي حطيت الخلطه. معليش هنا راح نعاود نرحيهم في الاشواط تاعي الصغير، يعني بالتقسيط. ونحط لها حوالي ملعقتين تاع زيت. وهنا من بعد ما جبت البلاطو دهنته بالزيت، راح نجيب ورق زبدة مرة تانية باش نديرو العملية كيما شفنا في مختلف الفيديوهات، اللي هي نحطو هذاك اللحم المفروم في ورق الزبدة، واحدة نفرشوه والتاني نغطيو به، ونحلو بالحلال بشوية، على خاطر كيما انا كترت اليايورت الطبيعي هربت لي نصها، هربت لي. ومن بعد ما نحلوها رقيقة نطويو الورق، وهنا انا جاوني 4 ورقات، وندخلهم على الفرن على درجة حرارة متوسطة لمدة 20 دقيقة. وبديت نوجد مع بنوتي السلطة تاع يعني سهلة، تحتوي على طماطم وبصل ومعدنوس، ولا يعني سلطة طبيعية. انا زدت لها من زيتون اسود، وراح نتبلها بزيت زيتون فقط. وما تقدروا تستعملوا فينيغريت، تستعملوا يعني اللي تحبوا عليه. كاين شفت داروا صلصه، داروا، انا ما حندير والو، حنخليها هكا طبيعيه. فوالا مع شويه زيتون وشهيتكم في الجنه. وهنا رايحين بعد ما طابوا حين نشوفوهم كيف خرجوا. ما نحكي لكمش على الريحه تقتل. وها هم الدونر، والله غير صدقوا يا البنات، وجاو ما نحكي لكمش، يا بنا خلاها بنين كبير، بنا اسطوريه، يشهوا. وكاين حتى اللي جربوهم بالدجاج، انا مازال ما جربتهمش بالدجاج، نوعدكم الا جربتهم بالدجاج راح نصور لكم ونقول لكم رايي ايهم الابن، الدجاج ام اللحم. يعني باينه بلي الغاشي كامل يحب اللحم، شكون اللي ما يحبش اللحم؟ ورايحه ندير السندويشات في خبز المطلوع. هذا الخبز يا البنات هذا مشري، ماهوش تاع الدار، مشري. تقدروا تستعملوهم في خبز التورتيلا كيما شفت اللي بغات في الخبز السوري، وحتى تاكلوهم في الباكيت خبز نورمال عادي جدا. هنا بما اني انا ما حاش نستعمل صلصات وما خدمش صلصه في الدار، الصلصات الخارجيه كيما اللي راح نزين بها اطفالي ما ياكلوهاش، وحاره هي صلصه السندويشات، يعني مش حاره مشوكه شويه. هذا السندويشه كليتها انا استعملت لهم جبن طبيعي، وحطيت لهم باش ما تجيهمش شايحه، وحطيت لهم اللحم. من داك نعطيهم مايونيز، سورتو لكن درتها انا في الدار نعطيهم المايونيز. بصح خافوا عليهم شويه من الاكلات هذه السريعه، والله ما هي مليحه بزاف للاطفال كي تعود في الدار. معليش على بيه لازم نجربوا لهم من وقت لوقت وصفه، وسيرتو كي تكون وصفه طوندونس.
وها هو الساندويتش اللي فريمون بنين. حبيت نشارك معكم هذا التجربة بما انه اول فيديو خلي يكون مميز كما هاد التجربة المميزة اللي هي وصفة الدونر. انا ننصحكم تجربوها، يعني انا كيفكم مانيش شيف ومانيش بروفيسيونيل، كيفكم وجربت الوصفة بها باخطائها وقلت لكم مش الاخطاء اللي درتها، وفريمون كانت وصفة جديدة وتستحق التجربة وتوجد بالخف، سورتو فهادو الايام تاع الامتحانات يسالوا وليداتنا بالتعب نقلشوهم كيما ما يحكموش وقت كبير في الطياب، سورتو الا درتيهم هما برك، يعني مش بالضروري يكونوا معاهم لي فخيت، سلطه خفيفه ولا الحيمات لوليداتكم وميم طون يكون عندكم وقت باش تدرسوهم هكا. وهاد كان عشانا لهذا اليوم، يوم الجمعة. نتمنى نكون عطيتكم فكرة ولو بسيطة ولو ساعدكم بعشاء سهل خفيف وبنين بالبزاف، يعني حتى لو درتيوه بكمية قليلة فريمون شبوعي. هذا هو فيديو اليوم وأول فيديو في القناة، نتمنى نكون كنت خفيفة ظريفة عليكم وفتكم ولو بالقليل من المعلومات، فتكم بتجربتي تاع الدونر التركي وشاركت معكم يومي البسيط في المطبخ. مازال الخير إن شاء الله للقدام. ما تنسوش تخليوا لي كلمة طيبة في التعليقات، أنا بانتظار تعليقاتكم، بانتظار مشاركاتكم معايا. نقول لكم مع السلامة.